بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على النبي الأمين. نرجع لكم بوارة من ظلام بعيد عشان نستمتع في مقطع جديد. طيب يا إخوان، صلوا على رسول الله. أوكي يا شباب، اليوم راح نعلمكم طريقة كيف تركب ألعاب جهاز البلاي ستيشن 5 بصيغة ثانية أو بنسخة ثانية. طيب اليوم المرة اللي فاتت شرحنا كيف تركب ألعاب جهاز البلاي ستيشن 5 بصيغة الملفات يعني أو بصيغة المجلدات يعني، لكن في عندنا صيغتين زيادة لألعاب جهاز البلاي ستيشن 5. في عندنا صيغة الإي إكس فات وفي عندنا صيغة الإف إف بي كي جي. فعشان كذا يا شباب هذه الطريقتين لهم يعني طريقتين مختلفتين يعني، لكن لو تبي نصيحة مني أنا، انسى يعني صيغة الاف اف بي كي جي هذه يا شباب، لأنها صعبة شوية يعني. كانت قديمة وكانت يعني ما في إلا هذا الحل إنك تسويها لما تغير الصيغة يعني. كانت أسهل للتحميل ويعني لكن صعبة في التركيب. بعد كده جابوا لنا يعني صيغة ثالثة اللي هي الاي اكس فات. هذه صراحة أحسن صيغة بعد الملفات. هي طبعا هي أفضل شيء، لأنك تقدر تركب عليها تعريب، تقدر تركب عليها تحديثات، تقدر تركب عليها كل شيء يعني. لو تقدر تعدل على ملفات يعني، لكن بصيغه الاي اكس فات ملف واحد بس، ما راح تقدر تعدل عليه اي شيء. هو بينزل لك نفس كذا، بينزل لك بالباك بورت المعدل، بينزل لك بالباك بورت المدري شنو، بينزل لك بالملفات المعدله. تبي تركب عليه تعريب ما يمديك، لازم تحول ملفات. لازم تركب عليه مدري ايش، لازم تحول ملفات. فافضل صيغه هي ملفات بعد الاي اكس فات، بعد الاي اف اف باكج. الاف باكج شباب كان لازم لها لفه معينه، لازم انك ايش تحمل له باكج معين وتنقله في مجلد معين وتدخل على ملف معين وتغير الدي ان اس، يعني لفه طويله لما تركبه يعني. فانا صراحه ما راح اشرحه يعني بطريقه تركيب الا بس كذا رؤوس اقلام، لكن الاي اكس فات هو الافضل صراحه عليك الان لو تبغى تغير نسخه ثانيه الى العاب جهاز البلاي ستيشن 5. فاحنا راح نشرحهم كلهم، لكن هذه نسحب عليها شوي الاف باكج هذه، ونشرح عن يعني ننتبه الى الاي اكس فات لانها هي الافضل لك لو تبي تتحول لصيغه ثانيه. او في ما عاد في المواقع الا ملفات واي اكس فات. نادر جدا ما تلاقي اف باكج لانها قديمه خلاص. فعموما خلينا نطوف من الشرح كثير ندخل في المقطع عمليا عشان تعرف وتفهم اكثر كيف تركب العاب بصيغه ثانيه بصيغه الاي اكس فات والاف اف باكج، لو انت يعني خلاص برضو مهتم بهذه الصيغه. راح نشوف الان. لكن يا شباب عندي لكم طلب، اذا انت تحب امك وابوك تعطينا لايك على الفيديو، تشترك معنا القناه وتفعل زر التنبيهات. واذا ما سويت هذا الشيء اعلم ان الشيطان منعك. ولا تخلي الشيطان يتسلط عليك، وحتى اللايك والاشتراك الان. لكن يا شباب قبل كل شيء قول بسم الله وكمل معي الفيديو. طيب يا شباب، نفس الشرح على نفس الباك بورد، هو نفس الخطوات بالضبط. فين عليك انك تروح. طيب كالعاده عندنا ملف لازم انك تحطه برضه داخل الباي لود او شيء زي كذا عشان يزبط معك الموضوع. طبعا بعد ما تحمل لعبتك بصيغه اي اكس فات تخليه عندك في الهارد ديسك الخارجي ولا الهارد ديسك الداخلي عادي. لكن لو تريد مثلا تنقل الهارد ديسك الداخلي، خليني اوريكم مثلا. هنا داتا، روح على داتا، على نفس الالعاب اللي كانت بصيغه الملفات. بعدين نروح على ايتا هن، بعدين جيمز، بعدين نحط لك اللعبه هنا. زي ما انتم شايفين انا حاطط اللعبه هنا. هذه لعبه ليتل نايت ميرز 3، حطيتها هنا مع الملفات عادي، لكن هي بصيغه ملف واحد بس، ما هي مجلدات. لما تدخل على هذه بتلاقي مجلدات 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 مجلدات, مجلدات. هذه لا، عباره عن ملف واحد بس، ما في بس ملف واحد اي اكس فات بس. هذا هو. تنقل هنا مع الالعاب العاديه اذا تبي تنقله في الهارد ديسك الداخلي. اما في الهارد ديسك الخارجي خليه في الهارد ديسك الخارجي عادي، الاثنين يزبط عادي، ما عندك اي مشكله. فاللي يقول هذه تزبط على الهارد ديسك الداخلي الخارجي ما ادري، لا كله تزبط الهارد ديسك الداخلي او الخارجي عادي جدا. وبعدين نطلع من هذا البرنامج خلاص. لو تنقل زي ما قلت لك الهارد ديسك الداخلي، وبعدين نروح على طبعا تفعل التعديله كاول مره عشان بس انا كاوريكم بس. بعدين تروح على الاعدادات، بعدين تروح على الايتهن او ايتهن تول بوكس، بعدين تروح على برضه الباي لود والبلاجنز يعني، وتنزل تحت اخر شيء بتلاقي عندك هنا شيء اسمه ايش، شادو ماونتن دوت الف. نفس ما كان في باك بورت دوت الف هي عندنا شادو ماونتن دوت الف. كيف تركب هذا الشادو ماونتن؟ نفس الشيء، ملف عباره عن ملف تاخذه عندك بالهارد ديسك الخارجي او الفلاشه عادي او التطبيق الفايزيلا او الجوال او اي شيء، تدخله في نفس المكان في الباي لود. فخلونا ننتقل على جهاز الكمبيوتر عشان نوريكم الطريقه عمليا للي اول مره يشوف الشرح. خليكم معنا. طيب ورجعنا على جهاز الكمبيوتر وجبنا الفايزيلا ودخلنا رقم الاي دي او ما ادري شو اسمه ذا، وهنا رقم المنفذ. كل رقم بيختلف عندك طبعا على حسب جهازك طبعا. وبعدين هذا هو الملف الشباب بحط لكم في للتحميل في اول تعليق، اسمه شادو ماونتن بلس دوت الف. حجمه تقريبا زي ما شايفين 1.37 ميجا بايت، حجمه جدا جدا صغير. زي ما قلت لكم تبي تركبه عن طريق الجوال، عن طريق الفلاشه، عن طريق الهارد ديسك، عن طريق الفايزيلا، كله يركب عادي جدا. تقدر تستخدم برضو تطبيق بي اس 5 اكسبلور عشان تدخله على طول من خلال الفلاشه او الهارد ديسك، ولا تستخدم الفايزيلا اسرع واسهل عادي. هذا شيء يرجع لك انت في النهايه. لكن لازم تلقط بين بين الرقم الاي دي اللي عندك في الجهاز بلاي 5 والكمبيوتر عشان يلقط معك، وهذا الرقم المنفذي يجيك هنا في الجهاز بلاي 5 عشان يلقط بين الاثنين بين الشبكه يعني. فيقول لي برضو لازم شبكه، اكيد لازم شبكه لان هذا يستعمل على الشبكه. تروح على داتا زي ما قلت لك، بعدين زي ما قلت لك برضو اذا تبي تحطه في لو انت تستخدم التعديله العاديه لازم انك تفعله كل مره تطفي فيها الجهاز تستعمله، كل مره تطفي فيها الجهاز تستعمله هذا الملف. هذا في الايتهن زي ما شايفين ايتهن،
وبعدين تحط في الباقي اللود. تمام، انا حاطه زي ما شايفين هنا شادو ماونتن دوت الف. انا تسحبه كذا ملف زي كذا، بعدين يقول لها تريد تستقبل الملف، بقول له نعم بالقديم بالجديد او شيء زي كذا، لكن هو اساسا نفس الملف. هذا لو زي ما قلت لك بتستعمل الطريقه العاديه، التعديل العاديه، كل مره بتطفى فيها الجهاز لازم تحط صح على في الباقي اللود على هذا الملف عشان يشغل لك الالعاب. ما حطيت عليها صح بيقول لك تعال بدل التطبيق الان. فخلينا بنشوف الان بعد شوي. طيب الشيء الثاني، لو انت تستخدم تعديله اليوتيوب مره ثانيه، لو تستخدم تعديله اليوتيوب هذا لها طريقه ثانيه. تروح على الداتا برضو، على داتا، بعدين تنزل على شيء اسمه بي اس 5 اوتو لودر، قد شرحناها من قبل برضو. فبرضو تحط هنا الشادو ماونتن هنا عشان في تطبيق اليوتيوب، بعدين نقول له نعم. وفي خطوه اخيره لازم تسويها، لازم تاخذ برضو الاوتو لودر تي اكس تي وتغير فيها الاسم او تضيف له الاسم هذا. اضغط عليها الملف زي كذا اعاده تسميه، خذ الملف كله زي كذا نسخ، عشان لو ما ضفته في التي اكس تي الخاص بتعديلات اليوتيوب ما راح يتعرف عليه، حتى لو شغلت تطبيق اليوتيوب ما راح يتعرف عليه. تدخل على الملف زي كذا، تنزل زي ما قلت لك برضه تحط له مطرح هنا او تحط له اسم، تضيف له اسم زي كذا زي كذا، بعدين تحط له لصق نفس الشيء، تضيف له مطرح هنا، لو ما عندك تضيف له مكان، بعدين تضغط على الملف، بعدين حفظ عشان يتعرف عليه تطبيق اليوتيوب اول ما تشغل عليه تلقائي. خلاص ما يحتاج انك تفعل البايلود ولا اي شيء. اذا فعلت تطبيق اليوتيوب راح يتعرف على الشادو ماونتن هذا تلقائي جدا، وعلى طول يتعرف على الالعاب اللي انت حاطها بصيغه الاي اكس فات على طول مباشره بعد ما تفعل تطبيق اليوتيوب. خلينا الان نجرب الطريقتين، نجرب الطريقه العاديه التعديله العاديه، ونجرب طريقه اليوتيوب عشان نشوف ايش راح يصير معنا. تمام، خلاص بدنا نغلق هذا، خلاص الملفين خلاص ما نحتاجهم لان احنا خلاص اضفناهم عندنا الى الجهاز البلاي ستيشن 5. نرجع على الجهاز البلاي ستيشن 5 ونشوف ايش راح يصير معنا، ولا ايش راح يصير معنا عموما. خلينا نشوف. تمام يا شباب، شوفوا انا ركبت الهارد ديسك الخارجي لان عندي لعبه في الهارد ديسك الخارجي بصيغه اي اكس فات، وعندي لعبه في الهارد ديسك الداخلي بصيغه اي اكس فات، عشان اجرب الاثنين مره واحده عشان اوريكم ان الاثنين يزبط. يعني الصيغه اذا كانت صيغه اي اكس فات فالهارد ديسك الخارجي تزبط والهارد ديسك الداخلي تزبط. انا عندي لعبه في الهارد ديسك الداخلي وفي الهارد ديسك الخارجي الاثنين. عندي لعبه ريزدنت ايفل 4 لان حجمها كبير، ما قدرت اني ايش انقلها للهارد ديسك الداخلي لان عندي مساحه ما هي كافيه. وعندي لعبه ليتل نايت ميرز 3 حجمها 26 جيجا فنقلتها للهارد ديسك الداخلي. فخلينا نشوف هل راح تظهر اللعبتين واحده في الهارد ديسك الداخلي والخارجي ولا كيف. نروح على زي ما قلت لك بعد ما نقلنا الملف، اذا كنت تستخدم التعديل العاديه بتضطر انك ايش تستخدم هذا الخيار كل مره تطفي فيها الجهاز عشان يتعرف على صيغه الاي اكس فات. فهمتوا؟ فنضغط عليها ضغطه زي كذا، هنا يقول لي ما ادري ايش، هنا يقول لي تعرف زي ما شايفين على ريزدنت ايفل، وهنا تحت على او يقول لي ترى عندك اثنين، يعني تعرف على لعبتين ليتل نايت ميرز 3 زي ما شايفين، ومثبت في عندك ريزدنت ايفل 4 وعندك هنا ليتل نايت ميرز 3. هذه ما كانت ظاهره زي ما شايفين الان، يقول لي تم التعرف على لعبتين، ظهروا على طول بمجرد اني ضغطت زر واحده على خيار شادو ماونتس. هذا خيار صراحه ممتاز جدا يتعرف على الصيغات الثانيه. وانا يقول لي برضه تعرف على لعبه اف باكج، انا عندي برضه لعبه اف باكج لكن هذه لازم قلت لك لها شغلانه طويله، لازم تستخدم هذا الخيار او هذا الباكج اللي هو الهم برو هذا، ولازم انك تنقل اللعبه الى داخل مجله هم برو وتغير الدي ان اس للدي ان اس ثاني، وبعدين تضغط عليه زي كذا شغلانه، وما ادري راح تشتغل معك اللعبه الاساس ولا لا. فنصيحتي لك لا تركب الاف باكج هذا شباب، لا تركب خالص، هذا قديم وخلاص ما صار فيه في المواقع زي ما قلت لك بصيغه اف باكج انتهت او اختفت تقريبا. كل اللي قاعد تنزل حاليا بصيغه العاديه وصيغه اي اكس فات وصيغه اي اكس فات، هذا الثاني ما يعني ما ينزل زي ما انتم شايفين. فلما اجي اشغل لعبه زي كذا زي ما شايفين يا شباب لعبه ليتل نايتس 3 هذا برضه على الهارد ديسك الداخلي، انا قال لي الباك بورد اللعبه شغاله يعني عادي جدا، حتى لعبه ريزدنت ايفل 4 لما اشغلها بتكون شغاله لان بصيغه الاي اكس فات زي ما انتم شايفين يا شباب. فهمتوا؟ فهذه الطريقه انك تشغل فيها العاب الاي اكس فات عندك بدون اي خرابات بدون اي شيء. لازم فقط تشغل الشادو ماونتن هذا بدونه ما راح يتعرف على اللعبه خالص ترى، يعني هو الاصل الباك بورد هو الاصل اللي يشغل لك العاب القديمه، والشادو ماونتن برضه هو الاصل اللي يشغل لك العاب صيغه الاكس فات. كل شيء له شيء معين، فهمتوا؟ كل شيء له شيء معين. فلازم انك تركب هذا الشادو ماونتن عندك عشان ايش يكون يظهر لك الالعاب اللي هي بصيغه الاي اكس فات. اما الالعاب الملفات يا شباب عادي، فالامور يعني عاديه خالص، يعني بصيغه الملفات كل شيء عندك طبيعي. فخلونا اوريكم برضو اخر شيء بجربه، اني بحذف هذول اللعبتين اللي هو هذه ورزنت ايفل اللي هم بصيغه الاي اكس فات، بحذفهم وبعيد تشغيل الجهاز. تمام، وبجرب تعديلة اليوتيوب زي ما قلت لك. تعديلة اليوتيوب يا شباب
على طول مجرد انك تفعل تعديل اليوتيوب بعد ما نقلت له الشادو ماونتن في الخيار الخاص اللي هو بي اس 5 اوتو لودر الخاص بتعديل اليوتيوب، ونقلت له التي اكس تي، خلاص مجرد ما فعل تعديل اليوتيوب من على طول تلقائي راح يتعرف على الالعاب تلقائي بدون ما فعل لا شادو ماونتن ولا اي شيء ولا باكبورت ولا اي شيء. تعديل اليوتيوب لما تنقل له الاشياء تلقائيا راح يفعل لك اياها تلقائيا على طول. خلونا نجرب. طيب الان فعلنا اليوزر اللي عندنا زي ما شايفين ما عندي اي تعديل. لما ادخل على اي شيء يقول لي غلط او تعذر، ما عندي اي تعديله. زي ما قلت لك لما انت تفعل التعديله العاديه سواء ويب كيت ولا اقراص ولا اي شيء غير اليوتيوب لازم انك ايش تعيد تركيب الشادو ماونت، مو تركيب، تعيد تفعيل الشادو ماونتن من خلال البلجنز. فهمت؟ لازم اذا تستعمل الويب كيت او الاقراص او شيء زي كذا. اما انك تستعمل تطبيق اليوتيوب تقدر انك ايش على طول زي كذا تفعل تعديل اليوتيوب وتحط له الملفات داخل الاوتو لودر او بي اس 5 اوتو لودر عشان يتعرف على الشادو ماونت تلقائي، يتعرف على الباكورد تلقائي، يتعرف على الايتهن تلقائي، الكيستف تلقائي، كل شيء تلقائي. هذا تعديل اليوتيوب زي ما شايفين بضغط ضغطه واحده وبتشوف انه ايش راح يفعل لي كل شيء تلقائي زي ما شايفين. هنا قال لي اوتو بي اس 5 اوتو لودر، وهنا فعل لي ايش لسه ما فعل لي ولا شيء فقط رقم الاي دي. وهنا قال لي ايش الباك بورت، هنا الشادو ماونتن زي ما انتم شايفين الان. وهنا تعرف على الريزنت ايفل وتعرف على الاف اف باكج لكن ما راح يظهرها لازم التطبيق. وهنا تعرف على ليتل نايت ميرز فوق زي ما انتم شايفين الان فشفتوا، والكي ستاف والايتهن اظهر لي الان زي ما شايفين ايش تلقائي. وهنا قال لي شادو ماونتن بدون ما اسوي اي شيء، بدون ما افعل لا بلجنز ولا باك بورت ولا اي شيء. على طول تعرف على اللعبه قال لي هنا مثبت، هنا زي ما شايفين ظهرت على طول هنا لعبه ليتل نايت ميرز والريزنت ايفل 4 زي ما انتم شايفين بدون ما افعل اي شيء لا شادو ماونتن ولا ولا باك بورت ولا ايتهن ولا كيستف ولا اي شيء. اليوتيوب يتكفل بهذا الشيء تلقائيا. لو انت تستعمل تعديل اليوتيوب تقدر تحط له ملفات كلها يتعرف عليها تلقائيا. والالعاب طبعا شغاله زي ما شايفين. الان جربنا ليتل نايت ميرز، الان خلينا نجرب ريزنت ايفل 4 زي ما انتم شايفين عادي جدا ما ظهر اي شيء. هنا بيقول لي الباك بورت راح يتفعل تلقائي، وهنا بيقول لي الشادو ماونتن على طول زي ما قلت لك تعرف عليها، وهذا بصيغه الاكس فات في الهارد ديسك الخارجي. قال لي باك بورت خلاص تعرف عليه. تطبيق اليوتيوب اتوقع افضل هي بشويه من اي تعديله ثانيه لان تقدر تسويها كل شيء تلقائي، ما يحتاج انك كل مره تفعل فيها التعديله، تفعل الشادو ماونتن، تفعل الباك بورت، تفعل الايتهن، تفعل الكيستوف، فما يحتاج هذا الشيء. تعديلات اليوتيوب تقريبا افضل من التعديلات الثانيه بكثير باشياء كثيره يعني. فهذه كانت طريقه شباب انك تعرف على الاكس فات. زي ما قلت لك الاف باكج يا شباب اسحب عليه لها طريقه مختلفه تماما. انا حتى يعني في بعض البيانات عندي ناقصه فما اقدر اشرحها يعني ماني عارفها لسه، ماني فاهم الموضوع. فزي ما قلت لك لازم انك ايش تحمل ملف الهوم برو هذا، بشرح لك اياه شفويا يعني. لازم انك ايش تحمل الملف هذا وبعدين تنقل اللعبه الى مجله هوم برو. لو ما عندك اضيف له واحد بس وحط له بصيغه الاف اف باكج وانت تدخل على هذا التطبيق. بيقول لك المشكله يعني بيطول الشرح لما هذا بخليه لشرح ثاني ان شاء الله لو تريدون يعني. انك نصيحتي اعتمد الاكس فات، طبعا اعتمد الاكس فات والملفات بس لا تعتمد الاف اف باكج هذا خالص لانها قديمه وتحتاج شيء طويل جدا. وبس شباب هذه كانت الطريقه وان شاء الله انكم ايش استمتعتوا في هذا المقطع واستفدتوا منه. وبس شباب كذا يكون وصلنا لنهايه المقطع. اتمنى يكون المقطع عجبكم استمتعتوا فيه واستفدتوا منه. اذا صعب عليك اي شيء بخصوص الفيديو او فيديو سابق تقدر تتواصل معي على مواقع التواصل الاجتماعي الموجوده في لمحه او في خانه الوصف. وفي شيء اخير لازم تفهمه ان هذا المقطع انتهى. يعطيكم العافيه على المشاهده لحد الان، ولا تنسوا تضغطون من اللايك والاشتراك والكومنت والشير والاشياء الحلوه هذه يا شباب. واذا فاتك اي شيء بخصوص الفيديوهات عموما تقدر تشوف هذول الفيديوهين الموجودين تشوف الاول استمتع فيهم، واذا حاب ترجع له مره ثانيه حياك الله في اي وقت. ونراكم في لقاء اخر يا شباب فيديو جديد. مع السلامه.